طبعا الكرامة، انا بالنسبة لي الكرامة. يعني يقول لك جفا يجمع معزتنا ولا عشق يذل الاثنين، فاكيد الكرامة تنتصر على الحب، يعني الحب بدون كرامة ما يسوى شيء. يعني انت تقول احببت امرأتين، يعني اللي يحب اكيد اللي يتزوج، فاذا حبيت امرأتين اكيد اثنيناتنا نتزوجن، يعني تزوج اثنيناتهم. اثنيناتنا نتزوجن. تزوج؟ اتزوج. كم تزوج؟ مشوا عني الأحبهم، عصر قلبي بدربهم، أموتا من بعدهم، يروح شلون بي على الطول سفرهم، طفت عيني بصورهم، دعيت الله ليردهم ويردوني لي. مشوا عني الأحبهم، انعصر قلبي بدربهم، أموتا من.